السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد اللي غنقدم لكم فيه كيكه ديال التفاح. كتجي هائله ولذيذه ومعلكه كذلك صحيه. نتمنى انكم تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد ديالي. مرحبا بكم. ندوزو المقادير اللي هما عباره على 2 ديال البيضات، ياغورت اللي هو طبيعي اولا تقدروا تاخذوا منسم باي حاجه، شويه ديال الملحه، كاس لاروب ديال الزيت، كاس ديال السنيده، 2 المعالق ديال الخل اولا خل طبيعي اللي متوفر عندكم، 2 ديال الخمارات، فانيا وحده، والدقيق حسب الخليط. دابا غادي نمشيو باش نوجدوا الكيكه ديالنا. غادي ناخذ 2 ديال البيضات، وغادي نزيدو معاهم شويه ديال الملح، وغناخذ كذلك فانيا وكاس ديال السنيده. نضربوهم هما الاولين، نضربوهم مزيان حتى يولي عندنا اللون ديالو ابيض. من بعد غادي نزيدو هذيك الياغورت اللي عندنا. كيف ما قلت لكم تقدروا تاخذوه منسم بالفاني للنكهه اللي كتعجبكم. غادي نطربو مزيان. كناخدو دقيق حسب الخليط، خاصها تجينا كيكه ديالنا خاتره متكونش خفيفه بزاف. كنغربلو الدقيق ديالنا مزيان. تقريبا انا استعملت شي كاس ديال الدقيق اللي كنت احتاجيت في هذا الخليط هذا. كناخذوا كذلك 2 خمارات ونغليوهم من بعد كناخذ الطاوه ديالنا. انا خديت الطاوه اللي هي دائريه متوسطه، تقدروا تاخذوا اي طاوه اخرى اللي تعجبكم مربعه كيف ما كان، ماشي مشكل. كندهنوها بالزبده مزيان وبالجانب ديالها. ومن بعد كندير فيها دقيق
كنصب الخليط ديالي فيها كيف ما غادي تشوفوا في الفيديو. كيف ما كتشوفوا في الفيديو درنا الدقيق في الطاوه ديالنا باش ما تلصقش لنا الكيكه في الطاوه. وكنصبوا الخليط ديالنا وكنهزوا الطاوه الفوق باش هكا كتجي الكيكه منفوخه وطالعه. غادي نخليو ودابا غادي ندوزو للحشوه اللي هي عباره على 2 تفاحات، عصير ديال الحامض، معلقه ديال السنيده وفاني، معلقه ديال المايزينا واللوز مقطع. واستعملت كذلك الكوك على حسب الرغبه ديال كل واحد. تقدر دير اي فاكهه جافه اخرى متوفره عندك ماشي مشكل. كما كتشوفوا كنحكوا التفاحه ديالنا كيكه اللي هي غليظه، وانا استعملت 2 ديال التفاحات متوسطين. كان عندك تفاح كبير استعملي تفاحه واحده. كنحكوهم بهذا الشكل هذا. من بعد كنزيدو معلقه ديال عصير الليمون باش ما يتاكسدش لنا التفاح. من بعد ساشي ديال الفاني اللي كتعطي نكهه زوينه، ومعلقه كبيره ديال سكر سنيده. وهذا كيبقى على حسب الاختيار ديالكم، بغيتو ديروه يمكن لكم تستغناو عليه. كنزيدو معلقه كبيره ديال النشا، تكون معلقه عامره. كنخلطوهم من بعد كنمشيو نزيدو عليهم الفواكه الجافه ديالنا. كيف ما قلت في الاول نقدروا نستعملوا اي فاكهه جافه المتوفره عندنا ماشي مشكل. كيبقى داكشي على حسب الاختيار على حسب المتوفر ديال كل واحد. ودابا كنزيدو اللوز اللي عندنا. اللوز انايا قطعته غير بايدي، قطع عليهم صغار، وزدت الكوك عينك ميزانك على حسب قداش بغيتي يكون الكميه ديالو. كنخلطوا الحشوه مزيان حتى كتشرب لينا داكشي اللي درنا ديال المايزينا والسكر سنيده. هنا كنجيبو الطاوه ديال الكيكه ديالنا، كنحاولوا اننا نحطوها فوق الكيكه، وكنشير على حاجه ان خاص تكون الكيكه خاتره باش هذيك الحشوه ما تهوتش لنا لتحت، تبقى في الفوق. كنوزعوها بهذه الطريقه هذه على الجوانب والوسط حتى كتعمر كامله. كنصحكم بها صراحه لانها بصح زوينه، كتجي غزاله ما شاء الله، وفي نفس الوقت هي صحيه بالفواكه الجافه. كيف ما كتشوفوا هذه الكيكه ديالنا. من بعد غادي دخلناها للفران على درجه ديال 180 درجه حتى كطيب لنا من تحت، عاد كنشعلوا ليها الفوق. وهذه هي الكيكه ديالنا كيف ما كتشوفوا كتجي بنينه، وكنصحكم انكم تجربوها.
إذا مع اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. وما تنساوش أنكم تابوناو معايا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم أي جديد ديالي إن شاء الله. مع السلامة وشكرا.